السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أيها الإخوة الأحباب وأيتها الأخوات الفضليات. في نبأ عاجل الآن، أعلنت وزارة الصحة والإسكان عن تصادم قطارين الآتيين من الصعيد سوهاج المتجهين نحو القاهرة، وبالتحديد في بين محطتي إمبابة ورمسيس، مما أسفر عن إصابة 13 شخص إلى الآن، ولم يرد أي أنباء أو أخبار عن وفيات. وقد توجهت أكثر من 17 سيارة إسعاف إلى مكان الحادث لنقل المصابين إلى المستشفيات القريبة من الحادث. أسأل الله جل وعلا أن يحفظ مصر وأمنها، وأن يحفظ البلاد والعباد. كما أعلنت وزارة السكة الحديد أو هيئة السكة الحديد عن توقف جميع رحلات القطار لسبب سوء الأحوال الجوية، وده نبأ عاجل الآن. أعلنت هيئة السكة الحديد عن توقف حركة القطارات جميعها لسبب سوء الأحوال الجوية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.